عسلامة، مرحبا بكم الناس الكل. عسلامة سونيا، مرحبا بك. باش نعملوا اليوم مع لي كابسول ديالي اكسبريس دي روسيت اي دي اسيوس سامباتيك نتاع الكسكسي. سونيا، الكسكسي نتاعك قداش تعمل في الوقت؟ ما بين التفويره الاولى والثانيه وتحضير الخضره وقصانها شطر نهار. نحن تو مع ديالي اكسبريس باش نسهلوا لك الحكايه، نطيبوه في 4 دقائق اكاهو، وباش نوريك لي زاسيوس نتاعو كيفاش يتعمل. اول حاجه دوزاج تري امبورطون، لا كونتيتي اللي تحطها انت نتاع الكسكسي عليها حسب التقريب مره ونص صوص. تري امبورطون لازم تكون تغلي ومش عاقده برشا. ونجيو نحطوا في الكسكسي نتاعنا الكميه اللي حشنا بها نتاع الصوص. رابيدمون نعملوها بالفرقيته، ومن بعد نغطيوه ديريكتومون انترشون. شي تفهمني، هل الكسكسي هذا يجينا طايب ولا مفور؟ سهل ياسر. ديالي اكسبريس فورتونا بالكدا باش تسهل لنا الخدمه. وبالنسبه لنا باش تذوق وتقول لي هو ولا لا. باهي، لو مومون دو فيرديكت. هو بالمنظر توا يشهي. بسم الله. دونك 4 مينوت صوص سخونه على الاخر، بيان اروماتيزي، فيها الحوت وفيها الحاجات البنينه، وان بليس ما فماش برشا معون. اش قولك؟ امبيكابل. وهو وانتم زاد جربوا الكسكسي ديالي اكسبريس نتاعنا بالحوت وقولوا لنا هو ولا لا. واكيد باش تقولوا هو.